والله اذا صارت بعد ما شجع ريال مدريد. رودري الى برشلونة، تحكي صدق بيريز؟ يعني احنا برشلونة مدمرين تدمر بالوسط، املنا الوحيد هو رودري. تريد تظل على كامافينجا وتشواميني، لو مو امبابي لو مو فينيسيوس لو ما ادري منو، حاير لي بدوميندي ما ادري شو اسمه، وانت عندك فيني وامبابي. عمي رودري متاح اشتري. لا ديومندي، برناردو سيلفا، ما ادري منو. تحكي صدق؟ رودري البرشلونه، اذا برشلونة اخذوا رودري فلا تقول الخامس من فيدال، قل العاشر من اولمو. بيريز اذا رودري راح البرشلونه اعتزل اعتزل، انت عجوز مخرف ما تصلح تكون مدرب لريال مدريد. وانا بالنسبة لي اذا رودري ما اجى ريال مدريد راح اترك ريال مدريد، لان ريال مدريد معناته فريق عشوائي، ما عنده اي ادارة، ما عنده اي تنظيم، ما عنده اي تخطيط، وما عنده اي فكر، لان فرط بصفقة هي نقطة ضعف ريال مدريد. يعني انا اتحمل موسم العب تشاوميني وكامافينجا، العب ضد رودري وبيدري ورودري متاح. والله عجيب، ما ادري شلون يفكر بيريز.